Bonsoir l'économiste. Comment allez-vous? J'espère que vous allez bien et je veux souhaiter une bonne soirée Inch'Allah et une bonne continuation Inch'Allah. نلتقي في فيديو جديد في تصحيح امتحان جديد. هذه المرة امتحان ديال محمدية. امتحان ديال محمدية الجبر اللي كيكون في السيمستر 2 سيكسيون ديال ماي 2019. دونك كمعلومة أن فايت صحيت واحد جوج امتحانات، امتحان ديال كازا راتراباج والامتحان ديال وجدة راتراباج بجوج 2019 بجوج ديالهم 2019. دونك وحتى هاد الامتحان ديال 2019 غير هاد الامتحان ديال محمدية فيه دو بارتي، فيه بارتي ديال الجبر وفيه لا بارتي ديال فينونسيال. بحكم انا التخصص ديالي المات دونك ما قريتش فينونسيال، دونك غنصحح غير لا بارتي ديال الجبر. بالنسبه للبارتي ديال الجبر فيه 3 ديزيكزيرسيس، ياك فيه اكزيرسيس 1 فيه واحد دو كيستيون تري ديفيرون، ياك وفيه واحد ليكزيرسيس ثاني وليكزيرسيس ثالث، يعني فيه 3 زيكزيرسيس. وهاد 3 زيكزيرسيس بحكم ديالهم انهم مختلفين وكل تمرين اش من فكره بغا يوصل ليك واش من لي كيستيون اللي كاينين فيهم، غنحاول نقسم هاد الامتحان ان شاء الله على شكل 3 دي فيديو. كل اكزرسيس فيديو ديالو، وكل كيستيون غنحاول نجبد لي ديفينيسيون لي بروبريتي اللي كاينين في الكور اللي غنستعملوه في هذاك الكيستيون ونشرحهم، ومن بعد غنجاوب على لا كيستيون. صافي غنبداو على بركة الله بليكزيرسيس 1. دونك اكزيرسيس 1 اشنو كيقول؟ اون كونسيدير واحد لا فامي بي، ياك كونستيتيي دي 3 فيكتور سويفونت، يعني واحد لا فامي بي فيه 3 دو فيكتور U1 U2 U3، ياك لا كيستيون 1. La question 1 montre que B est en base de R3. دونك هذا هو لا كيستيون ديالنا. غنشوفو نحاولو كيفاش غنديرو لهاد لا كيستيون. لا كيستيون ديالنا كالتالي. دونك غنمونطريو ان B est une base. دونك شنو كنعرفو حنا في الكور؟ par définition ديال لا باز كنقول واحد بي est une base، ياك سي إلا كاين ليبر، ياك وكان جينيراتريس. صافي هذا هو التعريف ديال لا باز، لا ديفينيسيون. هذا هو الديفينيسيون ديال لا طون. خاصو يتحققوا هاد جوج شروط او ميم طون. دونك هذا هو لا ديفينيسيون. دونك الا طبقنا لا ديفينيسيون باش نجاوبو على هاد لا كيسيون غادي يعطينا الجواب. ويني الجواب كيفاش؟ واش غادي يعطينا واحد الجواب يكون سريع نلقاو الجواب، ولا غادي يطلبنا بزاف ديال الوقت؟ هذا هو لا كيسيون اللي كتطرح. توجور في المات خاصك تقلب على واحد لو شومان تري سامبل، يعني واحد لو شومان تري كورت قصير بزاف. اما الا مشيتي طولتي يقدر تجلى في شي بلاصه. دونك توجور في المات عندنا لي ديفينيسيون، عندنا لي تيوريم، عندنا لي بروبوزيسيون، عندنا ديفينيسيون صالح توجور. ويني الا مشيتي لقيتي شي حاجه اخرى تري سامبل بحال شي بروبريتي ولا شي غومارك ولا شي تيوريم، دغيا كتعطيك الا تحققوا لي كونديسيون ديالها، دغيا كتعطيك كتجاوب على لا ريبونس ديال لا كيسيون، راه احسن من لا ديفينيسيون.
دونك هنا واحد بروبوزيسيون، واحد القاعده اللي صالحه هنا وكاينين لي كونديسيون ديالها وبسيطه وقصيره في الجواب، هي اللي غنستعملها هنا. شنو هي هاد لا ريغل، هاد القاعده؟ دونك عندنا واحد لا ريغل، يعني لا ريغل ولا بروبوزيسيون ولا خاصيه ولا سميتها، المهم الا ان سي ياك ديمونسيون ديال ليسباس ديالنا. اشنو هو ليسباس؟ فاش خدامين دابا؟ خدامين في ليسباس R3 ياك، كتساوي الكاردينال ديال لا باز. شحال هو الكاردينال؟ يعني شحال من فيكتور كاينه في لا باز؟ شحال من فيكتور كاين؟ وحده، جوج، ثلاثه. كاردينال ديال لا باز ياك الا كانت ديمونسيون ديال ليسباس ديالنا كيساوي الكاردينال ديال لا باز، شوفوا واش غادي يعطينا ديمونسيون ديال R3 هو 3، حيتاش ديمونسيون ديال R على بيسونس N توجور كيساوي N ياك. والكاردينال ديال لا باز شحال من فيكتور كاينه في لا باز؟ شحال من فيكتور كاينه في لا باز؟ عندنا 3 لي فيكتور، وحده، جوج، ثلاثه ياك. الا عندنا ديمونسيون ديال ليسباس، هذا كيتسمى الاسباس، لحقاش مونطري كو اون باز دو ليسباس R3 كيساوي الكاردينال ديال لا باز، elle suffit يكفي il suffit de montrer soit libre ou génératrice. كيفاش زعما؟ الا ان الديمونسيون ديال ليسباس ديالنا كيساوي الكاردينال ديال لا باز، يكفي نبين وحده فيهم. دونك اما نبين ليبر ولا نبين جينيراتريس. دونك الا مشيتي معايا دابا نطبقوا الديفينيسيون، خاصنا نمونطريو جوج، خاصنا نمونطريو ليبر اي جينيراتريس. اما البروبوزيسيون سهلتنا المأموريه، عندنا الديمونسيون ديال ليسباس كيساوي الكاردينال ديال لا باز، دونك غنمونطريو وحده فيهم. دونك غنمونطريو ليبر اللي كتكون توجور سهله. دونك باش تمونطري ليبر غنمونطريو دابا il suffit de montrer B اي ليبر ياك. تا هو لا كيسيون ديالنا دابا اللي غنمونطري ياك. باش نمونطريو هذا ليبر غناخدو واحد الفا ياك، بيتا، غاما ابارتينا كا. داك ليسباس ديال ليسكالير اما كيساوي ار ولا سي ياك. تيلكو ان الفا فوا U1 زائد بيتا فوا U2 زائد غاما فوا U3 كتساوي زيرو ياك. كتساوي زيرو. اشنو غنمونطريو؟ مونطري كو هادشي اللي غنمونطريو ان الفا كتساوي بيتا كتساوي غاما كتساوي زيرو. يعني خاصنا نمونطريو هاد الفا وبيتا وغاما كيساويو زيرو. دونك هذا هو اللي غنمونطريو. دونك الا مشيتو معايا هنا غنمونطريو. دونك عندنا هادي غنعوضو U1 U2 U3 ونشوفو واش غتعطينا الفا كتساوي بيتا كتساوي زيرو. دونك كنعوضو U1 هو واحد واحد 3 ياك، بلوس بيتا U2 هي زيرو واحد واحد، غاما U3 واحد زيرو واحد كتساوي زيرو. اشنو من زيرو بعدا؟ الزيرو ديال R3، الزيرو ديال R3 رد معايا البال، لحقاش زيرو ديال R3 ولا كتساوي الزيرو. اشنو هو الزيرو ديال R3؟ يعني زيرو زيرو زيرو، فيه تروات لي فاريابل، تروات لي زيرو، تروات لي كومبوزون صافي. دونك غادي نمشي هنا غنعوض، عطاتنا الفا 3 الفا، يعني بحال بنضرب فيكتور فوا واحد سكالير، نضربها في سكالير ياك. بيتا في زيرو هي زيرو، بيتا في واحد هي بيتا، بيتا في واحد هي بيتا، بلوس غاما في واحد هي غاما، زيرو فوا غاما هي زيرو، غاما فوا زيرو كتعطينا غاما، زيرو زيرو زيرو.
دونك غنجمع دي فيكتور، يعني غنجمع لي كومبوزون. كومبوزون الاول هنا، كومبوزون الاول هنا، كومبوزون الاول هنا، الكومبوزون الثاني زائد الكومبوزون الثاني زائد الكومبوزون الثاني، الكومبوزون الثالث زائد الكومبوزون الثالث زائد الكومبوزون الثالث. دونك غتعطينا فيكتور وحده الفا بلس زيرو بلس غاما، هذا هو الكومبوزون الاول. الكومبوزون الثاني الفا بلس بيتا بلس 3 الفا بلس بيتا بلس غاما. هادشي كيعطينا 0 0 0. دو فيكتور متساويين، يعني الكومبوزون الاول كيساوي الكومبوزون الاول هنا، الكومبوزون الثاني كيساوي الكومبوزون الثاني، الكومبوزون الثالث كيساوي الكومبوزون الثالث هنا. صافي. دونك غادي يعطينا واحد السيستيم، غادي يعطينا الفا بلس غاما كتساوي 0 ياك، الفا بلس بيتا تعطينا 0، 3 الفا بلس بيتا بلس غاما كتعطينا 0. دونك اش غادي يعطينا هذا؟ غنحلو هاد السيستيم، يعني نحاول نخرج غاما هنا بيتا ونعوضهم في الثالثه ياك. الا عوضت غاما هنا كتعطينا موان الفا، غنردها للجي تعطيك موان الفا، بيتا غنردها للجي، الفا غنردها للجي تعطيك موان الفا، بيتا تساوي موان الفا ياك. وغادي نعوضهم في الثالثه. كيفاش غنعوضهم في الثالثه؟ يعني تعطيك 3 الفا موان الفا موان الفا كتساوي 0. شنو هو المعنى ديال هادي؟ المعنى ديال غاما ياك كتساوي بيتا، لحقاش هذا كتساوي نفس العددين، هذوك هذا كيساوي هذا ياك. دونك غنحاول نشوف هادي بشحال كتساوي. غتعطينا غاما كتساوي بيتا ياك، وهنا تعطيك الفا كتساوي 0. دونك بما ان الفا كتساوي 0 و الفا غاما كتساوي موان الفا، دونك غاما كتساوي موان 0 كتساوي 0، و بيتا كتساوي موان 0 كتساوي 0. دونك كلشي هادشي غادي يعطينا الفا يتيكالا بيتا يتيكالا غاما يتيكالا 0. دونك عندنا بي ديك لا باز اي ليبر بلوس ياك، بلوس انا الديمونسيون ديال ار 3 كتساوي 3 كتساوي الكاردينال ديال لا باز ديالنا كتساوي 3 ديريكتومون ان بي اي تون باز. صافي. هادي هي الخاصيه اللي كنستعملو بزاف. نهار تشوف ديمون كتساوي كاردينال ديال لا باز و بي ليبر ولا جينيراتريس وحده فيهم ديريكتومون ان بي اي اون باز. صافي. دونك غنتقلو لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 كيقول دوني لي كوردوني دو في دون لا باز بي. دونك كيبان بحال شي كيستيون جديد، بحال واحد لا فورم جديده، مي راه ساهل ما فيه حتى حاجه، غير ما الصيغه ديالو مقلوبه شويه. قالك دوني لي كوردوني دو في دون لا باز بي. غنحاول نقلبو لواحد الصيغه اخرى. الصيغه اخرى اشنا هي؟ مونطري كو، غادي نقول لك اكسبريمي في دون بي. زعما كيفاش اكسبريمي هاد في اون فونكسيون ديال لي فيكتور اللي كاينين في بي. هذا هو لا كيسيون اللي غنقول لك دابا تما. يعني دوني لي كوردوني دو في دون لا باز بي، يعني اكسبريمي هاد بي هاد في هادي دون لا باز بي. يعني خاصك تكتب هاد في اون فونكسيون ديال لي فيكتور اللي كاينين في بي. هذا هو لا كيسيون. وكيفاش غنجاوبو على هاد لا كيسيون؟ غادي نجاوبو على هاد لا كيسيون كيفاش؟ يعني خاصك تكتب هاد بي، هاد في هاد اللي ماشي بي، في اون فونكسيون ديال واحد الفا ياك فوا او 1 بلس بيتا او 2 بلس غاما او 3. صافي. كيفاش زعما؟ خاصك تحدد الفا
وتحدد بيتا وتحدد غاما. هذا هو لا كيستيون. يعني ديتيرميني لي كوردوني دو في دون لا باز بي، زعما ديتيرميني الفا بيتا غاما. دونك هادشي الا حددتي الفا وحددتي بيتا وحددتي غاما، يعني ان هاد الفا وبيتا وغاما راه هما سون دي كوردوني de V dans la base B. صافي. يلا نحددو هاد السكالير. دونك في كتساوي واحد ياك جوج ثلاثة. غنحاول نعوض او ان. الا مشيتي معايا او ان ياك، الا مشيتي معايا او ان راه هي واحد ثلاثة بلوس ياك بيتا او دو هي زيرو واحد بلوس كاما واحد زيرو واحد. صافي. الا مشيتو معايا راه لا كيستيون دو راه حسبنا فيه هاد العلاقه هادي. اشنو عطاتنا الفا في لا كيستيون الاولى، هادي حسبناها في لا كيستيون الاولى، راه تري سامبل ياك جوج واحد ثلاثة. فيكتور كتساوي فيكتور، يعني الكومبوزون الاول كيساوي الكومبوزون الاول في الفيكتور الثانيه. يعني هاد واحد كتساوي هادي، وهاد جوج كتساوي الكومبوزون الثاني، والكومبوزون الثالث كيساوي الكومبوزون الثالث في الفيكتور الاخرى. دونك هادشي كلشي غادي يعطينا واحد السيستيم. صافي. يعني الفا بلس غاما تقال واحد، الفا بلس بيتا تيقال جوج ياك، ترواز الفا بلس بيتا بلس غاما تيقال تروا. دونك انا اش غندير؟ غنحدد الفا هنا، غنحدد غاما ونحدد بيتا في المعادله الثانيه بداله الفا ونعوضهم في الثالثه. صافي. دونك غادي يعطينا هادشي كلشي، غادي يعطينا غاما كتساوي واحد ناقص الفا، بيتا كتساوي جوج ناقص الفا، وغادي نعوضهم في الثالثه. صافي. غادي نعوضهم في الثالثه، نعوض صافي في الثالثه. دونك نعوض غاما ترواز الفا بلس ان موان الفا بلس جوج موان الفا كتساوي تروا. هادشي كلشي غادي يعطينا شنو؟ غادي يعطينا هادشي، يعني عندنا الفا هذيك غاما كتساوي واحد موان الفا، بيتا كتساوي جوج موان الفا، يعني ترواز الفا ناقص الفا دوز الفا ناقص الفا هي الفا ياك، واحد زائد جوج هي ثلاثة، يعني ثلاثة وغنردها للجي وندير لها الناقص، يعني ناقص ثلاثة كتساوي الزيرو. دونك هادشي كلشي غادي يعطينا ان غاما الفا كتساوي الزيرو، غنعوضها هنا، يعني غاما كتساوي واحد، بيتا كتساوي جوج، الفا ايكالا زيرو. دونك لي كوردوني ديال الفيكتور في سون الفا هو واحد جوج، راه الفا كتساوي زيرو، بيتا كتساوي جوج، غاما كتساوي واحد. هدا هما لي فيكتور ديال في دون لا باز بي. نتمنى فهمتوا هاد دو كيستيون، راه تري امبورطون هاد دي كيستيون ان شاء الله. ونلتقي في فيديو ثاني حول تصحيح ديال ليكزرسيس الثاني ان شاء الله. وما تبخلوش الا عندكم دي كيستيون ولا ما فهمتوا شي حاجه، راه حطيت الواتساب ديالي وحطيت الفيسبوك ديالي في واحد الكومونتير تما، و نتمنوا تستافدوا معنا ان شاء الله. والله يوفق الجميع.